السلام عليكم ورحمة الله وبركاته المشاهدين الكرام. اليوم غنعمل واحد التحلية اللي كتجي اقتصادية ورائعة في المذاق وفي الشكل وفرجة ممتعة. نصف لتر ديال الحليب كنعملو في الكاسرونه وغنضيف عليه 3 المعالق سكر سنيده، غنضيف عليه فلان نكهة البنان، فهو كيجي مذاق رائع في التحليات. غادي نخلط مزيان بالخلاط اليدوي على هذا الشكل حتى يذوب السكر. الخليط ديالنا مزيان. هنا من بعد ما خلطت الخليط مزيان كنشعل عليه النار، كنبقى نحرك على هذا الشكل حتى كيغلى الخليط ونوقف من التحرك. الخليط ديالنا من بعد ما غلى مزيان كنجيب واحد ليمون ديال الزاج كنملأ فيه الخليط كامل وغادي ندخلو الثلاجة ساعة ديال المكانة ونتلاقاو من بعد ما دوز ساعة المكانة نزينوه. هذا هو الشكل النهائي ديال التحلية ديالنا من بعد ما خرجتها من البراد، فهي كتكون باردة وكتطلع في هذا الصيف واقتصادية ورائعة، وزينتها بطرنج ديال الحامض فهي كتجي رائعة ولذيذه. بسم الله. واحد المذاق كيجي فيها اكثر من رائع ديال البنان ومع الحامض، فهو كيجي اكثر من رائع. وبالصحه والراحة، الى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.